تقدر هنا في كومينتاريو تخلي لي انا في مدينه فلانيه، كتب لي او اعطيني موقع اللي نقدر نلقى فيه الخدمه، انا نعطيه لك. غير تكون مشارك وداير لايك. يلا تحيه. كتفكر تخدم وحرفت لك، بغيتي تكوتيزي في اوراق ديالك وحرفت لك، في هذا الفيديو غنشرح لك كل شيء، غيكون شويه طويل ولكن غنشرح لك ديك الشيء بالطريقه احترافيه. باغي تخدم البني في اسبانيا وانت عمرك خدمتيه، غادي ننصحك نصيحه كما درت انا بيدي خدمت في البني وكندير اي حاجه، بلادور، جليج، تيتشو دي بلادور، تيتشو دي بلاكا او تيتشو فالسو، اي حاجه كنديرها، البنيه جور، اي حاجه نخدمها. نقدر نخدم لك اي حاجه اوفيسينات يعني ديال بلادور، نخدم لك يعني البيوس ديال بلادور او ندير لك محل ديال بلادور، ما عنديش مشكل. يعني ننصحك نصيحه اللي عايشه انا في اسبانيا باش تستافد منها اخي ولا اختي. غير هو طلب صغير، ما تنساوش تشتركوا في قناتي، هي قناتكم اللي غيكونوا فيها يوميا معلومه، ويوميا يكونوا فيها بزاف ديال الحوايج اللي تستافدوا منها، وبزاف ديال الفيديوز اللي غنديرهم. وعندي كيحتاجوا غير مونتاج، بحال الناس كيفاش دير يعني كوريكولوم ديالها او السي في ديال الخدمه ديالها بيدها بلا ما تمشي تخسر 6 اورو عند ليكوتوريو، كيفاش دير بزاف ديال الحوايج، كيفاش تقلب على خدمه من الانترنت. يعني في هذا الفيديو فقط غادي نهضروا على كيفاش تقدر تخدم في اسبانيا بهاد الاوراق اللي ديري ان شاء الله ديال التسويه، ولا ديجا عندك الاوراق وكتحلف لك في الخدمه. اول حاجه ولا باغي نخدموا في البني خصك تكون عندك كورسو ديال 20 ساعه. هاد الكورسو ديال 20 ساعه ماشي ضروري يكون عندك الاوراق باش ديرو، اي باسبور ديرو كيدير ما بين 100 اورو حتى 200 اورو. كورسو فيه 3 ايام ديال القرايه، كيعطيوك واحد الكورسو باش كتكون عارف الخطورات ديال البني، هادو عارفينها. شنو هو مهم اللي غنهضروا عليه هنايا؟ النقطه الاولى، بغيت نخدم كيفاش نقلب على خدمه، وشنو هي الميدان اللي مزيانه؟ هو البني. انا كنصح بالبني. كاين الناس اللي عندهم الحرفه، ولا الناس اللي عندهم كوزينه، الناس اللي عندهم الريستورانتيس يعني كيعرفوا هادشي ديال الماكله وداك الشيء هذوك بوحدهم. كنهضر على الناس اللي ما عندهاش الحرفه، الناس اللي باغا تخدم. حتى الناس اللي عندهم كوزينه وعندهم الحرفات وعندهم كذا، راه ملي يشد الاوراق راه ما يمكنش دغيا يجبر الخدمه اللي باغي هو. ضروري ما خصو يديباني فشي خدمه اللي هذيك الخدمه هذيك من بعد غيمشي لديك الميدان اللي هو مرتاح فيه. النصيحه ديالي ونصيحه اخويه، دائما ما تمشيش للميدان اللي باغي انت حيت ما تجبروش. في حاله ما جبرتيه هذيك مزيانه. البني كاينه على حسب الخلصه، يعني ندخلوا في الخلصه مثلا كاين اللي كيشد 1500 1300 1250 1280 2000 1900، يعني على حسب المعلم وعلى حسب هذيك الخدمه اللي غتخدم فيها كيفاش متفاهم مع هذيك الشركه. راه كاينه شركه واخا تكون معلم ما غاتشي تمشي فوق 1600 1500 في الشهر. يعني اللونيس، يعني من لونيس لبيرنيس يعني 5 ايام في السيمانه، كنهضر على 5 ايام. ما نخرجوش الموضوع ديالنا. باغي تخدم في البني كاين المواقع ديال البني، يعني كدير كوريكولوم ديالك او كدير السي في ديالك وانا نقدر نعاونك كيفاش ديرو. يعني قلت لكم انا عندي فيديوز يعني مخدومين كخصهم المونتاج. النقطه الاولانيه كدير السي في، والثانيه خص ضروري يكون عندك كورسو ديال 20 ساعه. بلا كورسو ديال 20 ساعه راه ما تقدرش تخدم في اسبانيا واخا يكون عندك ناسيوناليداد. يعني خصك ضروري كورسو ديال 20 ساعه. كيفاش غندير كورسو ديال 20 ساعه؟ خليكم في هذا الفيديو غنشرح لكم كلشي. الكورسو خصك ضروري تختار مدرسه اللي قريبه لك، تقدر ديرو باطل، تقدر ديرو شركه ولا كتمحتاجه فيك، تعيطك تقول لا ما عنديش الكورسو، هي كتصيفطك تقرا على حسابها. شنو كيوقع هنا؟ كتصيفطك تقرا كورسو وهذيك الكورسو ما كيعطيوهالكش ليك انت، كيبقى عند الشركه. ونهار اللي كتمشي تخدم شي خدمه اخرى كتولي هذيك الشركه كتصل مع الشركه القديمه ديالك، هي كتعطي هذيك الكورسو او كتصيفط ليها هذيك يعني PDF ديال كورسو. وغير هو تقدر تجبدو نتايا، ماشي ما تجبدوش ولكن كيقلب اغلبيه كيبقى عند الشركه ديالك نتايا. يعني شنو هو المهم؟ هو تقلب على البني، دير بلادور، دير جليج، تقدر تدخل بيون وتعلم. حنا كاملين دخلنا كمساعدين في نفس اسبانيا ما كناش كنعرفوا نديروا حتى حاجه، الحمد لله مع المده تعلمنا حتى حنا، ولينا حتى حنا معلمين، ولينا حتى حنا كنشدوا الخدمه، ولينا حتى حنا كنخدموا بحال اي واحد. يعني ماشي ضروري تدخل معلم المره الاولى. يعني ضروري الاخوان ديالي الناس اللي كتقلب على هنا في اسبانيا الخدمه وما كتلقاش، الناس اللي ما كتلقاش كتقول لك انا كاينه في ارميريا ولا كاين في مورسيا وكيقول لك باغي نخدم في البني، وكيقول لك انا باغي نجي لساراغوسا، واش كاين شي خدمه تما؟ لا، خصك تجي لساراغوسا تقلب على ابيتاسيون وتقلب على البني، ولا ما عندكش كورس 20 ساعه قبل ما تقلب على البني. يعني كلامي واضح الاخوان، واي واحد كيقلب على شي حاجه راه يلقاها. كما كتعرفونا دائما كنديروا شي حوايج اللي يقدروا يستافدوا منهم الاخوان اللي كيتابعونا. كاين كما قلت لكم بزاف ديال المواقع، وانا عندي فيديوز مخدومين على بزاف د المواقع. ونزيدكم اي واحد يخلي كومينتاريو راه غنجاوب عليه. اي واحد في كومينتاريو يقول لي عطيني شي موقع ديال
يعني ديال الخدمه نقلب عليه وانا في مدينه فلانيه، نقدر نكتب له هذا الموقع هذا. ما كاينش بروغرام، ما كاين حتى شي مشكل. بالي الاخوان ما تنساوش تخليونا شي لايك وشي كومنتاريو، اي واحد كيبارطاجي راه حنا كنتعاملوا معاه.